مش سامعين يا دكتور. الله يبارك. ده العريس بتاعنا، يعني نريد ان ندعو له، اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما في خير. نسأل الله عز وجل ان يبارك لهما ويجمع بينهما في خير، اللهم امين يا رب العالمين. ان شاء الله زواج مبارك ان شاء الله. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما.